سلام فتوات خاطلتي ببزلغ مغلقم سلام كسخون لي امنا لم فيديو حدش نوانون حبرتات له بحد خوينا نريمنا اب طابيا مروا نايدرون دبداب تخايدو الله فلفلاتنا خفتو خباب خمس حبرنا تذكر معسكر امريكا عن تساؤلوا نفاريت كم تحمشجت تقليصو درون تقعت اب مروا تخايدو الله ኤርትራ ኣብ ልዕሊ ኣን ዝወርድ ዘሎ ክስታት ሕጂ እውን መልሲ ሂባ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝወርድ ዘሎ ጸለመን ቁጥዕ ዘሎ መግለጽታትን زيوم كانت نلو كسام ودات از فيديو زحابيركم نصلحو سنايم كتتال اشوف توتالتي بتقدم زعبان عن جمر كلنا مالتي ኤርትራ بزلو مالتن استفلا يزغر بلا زلو خص مالتي ملسي ويتركب زلا اسكي قصنا نسمعو ኤርትራ ኣብ ልዕሊ ኣን ዝወርድ ዘሎ ክስታት ሕጂ እውን መልሲ ሂባ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ዝወርድ ዘሎ ጸለመን ቁጥዕ ዘሎ መግለጽታትን ካብቲ ኣብ ሳልስ ዝተወሰነ ኤርትራ أبو أمبر أهجرا وعلى مسل سبع أو مسلات كتكون زتوهابا وسانس العالم مخانو من سريمانة قبر مسكال أبجزات إكساس فيرو بسنكتن إرتراس توهابا ناي مسلا سبشومات ناي إرترا تقامت أفلحان جمنج عبيدو مرلو زبالة من سر إرترا أبو هجرا تكالات حبرات هجرات كابجزي نابجزي كبر تركب كم زلاون جاليسو إرترا أبستفل عليه أهجرا مدرخات حبرات هجرات بوتاتات كتركب نصنع حزحبر مجلس من سر زين إرترا أطيو مانا قبر مسكال نايتوم أنصار إرترا الصحفون ززارة وزرلو وجنات مغنياتات كلتا مخانة ونانا سيرولو إرترا أبزخونا أهجرا مدرخات أفلتو مستركب نتبز عبا إرترا كهو صنحو سلاما مسيطان كم زعنوا بمجلس نايتوم وجنات مجلستات كابتن إرترا كقاب وصنحو صلالو زبقس مخانو اتمني سرك حبرن كالله زخاف لو ربحاون كيقولهم بمسقع ونستل على كخون كم زخال بتوساخ جاليس الله إرترا أبها قراء قدات سبعة مسلات بأبوهم برنت قبائة كتمرح زي توحات لم تتابعت سبعة مسلات مجلس مهابم ذكر خوينو كلبي ينبح جمالي غزل كوينو والله خبل من السريمان قبر مسكال أب تويتر صحيف ግርማ ብሮ ዝምራሕ ጉጅለ ነባራት ኣመራርሓ ኦህዴድ ውደበ ሕወሓትን ብልጽግናን ንምትዕራጽ ዓለመ ናይ ድርድር እማም ከም ዝተነጸገ ተገሊጹ ዲፕሎማስያዊ ምንጭታት ከም ዘመላኽትዎ ቅድሚ ሕዚ ላዕለዋይ ጠማቲ ኦህዴድ ኣብዚ ሕዚ እዋን ድማ ስግግር ማክሮ ኢኮኖሚ ዝከታተሉ ኣምባሳደር ግርማ ብሮ ዝምራሕ ጉጅለ ነባር መራሕቲ ኦህዴድ ስርዓተ ብልጽግና ምስ ሕወሓት ንምዕራጽ ዝተፈላለዩ ናይ ድርድር ኣማራጽታት ብምሓዝ ክንቀሳቐስ ጸኒሑ እዩ እዚ ብኣምባሳደር ግርማ ብሮ ዝምራሕን ኣይተ ኣባዱላ ገመዳ ኣይተ محمد إقصى أيتا جندين سادو أيتا مختار كدرن كالوت كلت سب هفتي زحافو جلة حوحات أنصار سلفي بالسجناز جورز الله خنات دو كبل مأمان بزحات مساتات قريبيوم كاب منقوتهم زقربوا أماراتات كبابتات والقايت نرايان بمسارات حقة منقستي قدمي خنات نابزنا وركنتات مملاسن تمزابلتي أبا تحتي حلو حيلتات تا فيدرال كت أيشو مقبر حوحات كما بوليتيكا ودب حقة وأفلتو نابنور مملاس كما ونه بمأخلاي كوميتي حوحات تمرت أفز أمي سراح لكل اللي تقراي نامر حق قدسل مفقادو زبل يركبوهم كابزو توسخي ملقا بجت فيدرال ناب تقراي سراح التحويت قطبا دقاف DDR كما ونه ببركي فيدرال كوهاب زقبو بصحيت السلطان مخابه يركبوهم اتوم من تقراي قريبو مستوحلون اي دردر نطفتات بساعات بلصقنا اب ميدياتاتو نوعلي بريتورا تغباراو يقبرال لهنا بل زعاغتو ربحاتات تقرايوم يخون بر سب سلطان تقراي مس قداماي منستر ابي احمد توسخي زكايد حدا وغان زررب كم زي هلو بمغلاص كم زي عينت زررب زكايدلو غيزي كم زحالفه غليصوم كاب منጭታት ተረኸበ ሓበሪታ ከም ዘመላኽቶ ካብ ትግራይ ተዋሃበ ምላሽ ዝኾነ ይኹን ቀጻሊ ድርድር ክግበር እንተኾይኑውን ኣብ ኢትዮጵያ መስጋገር መንግስቲ ኣብ መስራት ካልኦት ሓይልታት ጥምረት ብዝሳተፍ መልክዑ ጥራሕ ከም ዝካየድ ዘመላኽት እዩ ካብዚ ሓሊፉ ኣብ መንጎ ትግራይ ኤርትራ ክልል ኣምሓራ ሱዳንን ካልኦት ውድባትን ካብ ዝተበጽሐ ስምምዕነት ተጻራሪ ዝካየድ ዝተፈላለዩ ድርድር ፍጹም ተቐባልነት ከም ዘይብሉ ተገሊጹ شوف توتالتي كم سمع زلو ماتز محرام ميديا زغلته مالتي كم فلت منغو تግራይ ኢትዮጵያ مالتي سلام كفتر يزول حبرتات النوتيم بركب نيرم ابز ساعات ግን እዚ ነገር እዚ ከም ዲሳqa እንዳስ حبر يزركب زلو አገራት ግብጽን ኤርትራን ኣብ ጉዳይ መውሓት ጸስታ ቀይሕ ባሕርን ምርግጋዕ ዞባ ቀርና አፍሪካን ዘለወን ምትሕባር ንምጥንኻር ኣብ ስምምዕ ምብጽሕን ተገሊጹም ኣብ ግብጽ ከተማ ካይሮ ዝተረኸቡ መራሕቲ ክልቲአን ሃገራት ኣብ ሰላምን ምርግጋዕን ሱዳን እውን ከም ዝዘተዩ ዝተፈላለዩ መራኸብቲ ሓፋሽ ጸብጺቦም ኣለው ተስፋ ይበርሃም
ببرك عالم قبل علق أي حبحرن زوبا كرنا أفريكان سعنتون مفتار زعلم ودوبتر ساقرتن هنحاتي عبيلو زباون علم لخاون حيلتات دما قطباوي ستاون مسارة المعتاون تحستوهم قبل علو السنت زبهالو استراتيكوم يوكالات تزوبان مسفاح يقوايو اللو يبل ذا ميدل ايست اوبزرفر اب معباي استراتيجيكاو زباب روحاتا تملكتو اب ذا سنادو صبصاب اب زوان زي دما مرحات هاجرات جبسن إيرتران أب مرجع كرنا أفريقيا معبالتات كوينات السودان محلاو ستا كي حبحرن يعبن زرلو زباوس قاتنا ملكتهم أب سم معنا مبصح أب كايرو تراخبهم زرلو بيبل اتسابتاب مجلسي بيت صحفة بريزيدنت جبسي كم زمل كتو دماكلتيوم مرحاتي أب زكاير وزته زباو تريتات معبالتاتنا ملكتهم أب زبا كرنا أفريقيا ستا كي حبحري مرجعن قطوة متحبارن اتزوبان نسأل قدات كم زرائد ما حبر بتوسخ كلتين هاجرات كابزلون كلتا وركبات متحجازن بالسجرم عبزباو قدات سودان سومالان كي حبحرن بقلتي حاد عينت صنوع مرقص حيزن زصن هاجرات مخانن دما صبصبات يملكتو ركب كلتين هاجرات استراتيجيكاو تفطرو ان عبي مصملاو زملكت ميدل ايست اوبزرفر نزغاطمو جيوبوليتيكاون قطوبن تسجردو فتناتات تحبابيركا مفتاح دما دليتن هاجرات مخان يحبر بخالو وجن زي مرجع السودان بقطتا مس غدايات هاجراو صتا غبطي تاساسر زبلو صبصبات تغداي بخالي ملكع مس سمين افريكا بزتاساسر غدايات مسمرات نقدن كباب قيح بحرن بغلصي استراخاب مخانو دما يغلصو بصحفات بريزيدنت غبطي كم زملكتو دما متحبار مسارة لمعات تنهاجرات مغعزيا بحرن كالت غداياتن بعمقات كم زتزتلم دما تملكتلهم ذا ميدل ايست اوبزرفر كم زحبرو اتزاته قيح بحري ببرك عالم زلو استراتيجيكاو تدلاينت ابزعبل وان استخايد مخان ينصر بحافشا جن كلتين هاجرات ابزباو غداياتن صطتا قيح بحرن دارغا حد عينت مرغصات حيزن يغعزا كم زلوا دما تنتنتي زوبا قرنا افريكا اب مغلاص يركبو أمسما زلوا مالتي أبدا ساعة كابز فلت كابي تيبيا مالتي استفلالي بزعبا كي بحري استفلالي حتوتات الناس العليم زركب زلوا أبزو قد يزر ما قبتني إرتران أبزو جمرونا كلتين هاجرات سمم معنات مالتي نغصالي زركب زلوا دبلوماسن وندات تناغرين زركب زلوا تعمي زحزن أو ساعات بيرون بهالن توريزم تግራይ حزو وصي زلو مجلس مالتيو بتعمي زحفر درجس بحقي أنا خمزي أيتصبخون نيرة أتليست نع زخونة دمس خويني أنا تصبي نيرة بخمزي ملك أيتصبخون مالتيو بتحيزو وزل مجلس أجن بتوانا أم نجارو حتى بلا كنجروكم يا مالتيو أو تقرأي تعيز في الأرزلو أي ترد أن كلن بقى فتح قبل زد درجة فتح قبل زغل درجة يلن فتح زبل قاس أي صحافن مالتيو وزي مالت بسبب سلطان زتخب درجتاتي زل مالتي سلازي already خميو تو زملاخت سو تا مجلسي تاوانا تحت زلا بزعبا طرح خنغركم مالتيو أو زوان زيبل مس خبرتاتن أشندا بهلن زي خيد من قسقاس أب محبراو ميديا بصفحات نعزب لنا أي زلزلو بزعبا قداي قدمي 3 عامات بزحزن من قدي هوتا زحلفت حافتنا نأستي زود هافتو أملكيتو بمحبراوي مراخبيتات مس بعل أشندا بمزماد أشندا إن بلاك زبل قبولنت زي ولو مس بهلنها زي خيد ملأختي يحلف اللي زلزلو سلازي أو زي ساعاتس بزعبا زود هافتو فتح مبالس مس بهلنا زي يخير فتحي الكاسي مس بهلنا زي يخير أشندا إن بلاك بقى منهم أب شنداسي بتصلمي مالتي بقى منهم أنت نكوي ولن سلازي حانتو قال تنستيتي هي وتحالفة أما أغلى الدواوي بمكينات قتيلة بقى فتح تركب تزي تقيلة منهم كالي منهم كتولة يتقيلن تايد أنا تحقوس كا شندا تحلف بغمي حانتو قال تنستيتي فتحة زي رخيبة خمو يخبها الزلو مالتي سلازي بتعمي زحفر بحقي أو تقراي دك سلطان ناقاتولو زنورلا دك دخا خعانا تقاتولو اوريدي نصل الله تقراي تفطر زلا يمسلني خمو يزملاخت مالتيو بتعمي زحزن ساعات نوقع زلنا بزعبا حانتي ولق سب ايكونان مالتيو زودن كم ازبلان كندي زتوصعا ليوصغود يهلي እና በደባባይ ደረቶም ነፊሕም بخمزي መልክ ሓንቲ ወድ በዓል ስልጣን ቀቲልዋ ነፃ ክበሃል ከሎ ውሽጣውሽጢ ሕሰብዎ ገንዘብ ዘለዎ ዲሰብ ዘለዎ ክንደይ ፍትሒ ዝሰኣነ already ናሞተ ዝነብር ዘሎ እውን ክህሊ ከም ዝኽእል እዩ እቱ በቃ ዝሕብረካ እቱ አንፈትሱ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ኩላትና ፍትሒ ክንብል ይግባእ ይብል ይቀኒየለይ
أشوف فቶት قلتي كوز مقطع مالتي أبزع ساعة كاب تجري بتاع مزحزن زين عند السماء يركب زلوا بزلوا مالت أب تجري دبدة درون كم سخايد عند تحبر يركب زلوا أبزع استفلا لي محاورة ميلاد حبر يتازن أو يركب زلوا أسكي بس قد يزل ما مالتي هاي لدي تحز وزوج حبر ثانية قد سنا نسمعه كنرزل لنا أبراجع لما تأ أبتابيا مروا نايدرون دبدة تخايدوا الله فلفلاتنا خفتو خباب خمسة حبرنا أبزوت أبيا أبزو خباب زيو أبراجع لما تأ أرمتاتنا الله أب عدن أمريتان ينزل الله حزب تقرأي كرد أزلوا وزيو بتحزوا لزلوا خيو أمريتو أمربت زلوا سراويت نداخده أبلع لسراويتنا أمربتو بزلوا سراويتنا سلسة جزي أبزن قرب أوانات كاف شرار جميركم ناب شرارينا دعريون أبرايا لما تأ لما عن تفصيل زنهن زيهم بولندو تعدي خفرس بتن حزوان زل حصاوين ناتجهره حزب تግራይ ጎቲቱ ናብ ኩናት ንምእታው እቲ ኩናት ዝፈርሕ ዋጋ ሰላም ዝፈልጥ ናይ ኩናት ክፋእውን ዝፈልጥ ህዝቢ ትግራይ ሰላም ስለ ዝበለ ጥራሕ ጎቲቱ እቲ ዝገብሮ ዘሎ ጻዕሪ የማነ ጸጋም ዘሎ ኩሉ ክርድኦ ክእል ኣሎ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ይርኢ ነይረ ከነረጋግጽ ሶስተነ ግዜ ወሲድና ኢና ደረቢት ሚድያ ኩሉ ግዜ ፍልፍል ጽጽይ ሓበሬታ ስለ ዝኾነ ሓበሬታና دقائقون صنحنا إنا نورمالي نعوم تصبينا إنا دارجانا بحد ساعات سخون بخونتات وديا ومستفترة تحاوريتا وصحنا إنا جرجن كنت صاري نفس زوا دويلنا نفس وردا دويلنا هيدا دبيتي دويلنا زرخونا يو حاوريتا خمسلو تحلف لكمي كأوتا إنا خنرد أزلنا دجن وش تنزلو محاور سبنا انتهي تردي انت خجبري زلو وزبليو كنمهار اللي زلنا نورمالي كنسر حلون زلنا أب رجال لما تا أب مروا خباب زلو 4 شدشتني 4 شدشتني بزلو وخبابي يا تا درون دبديبا حزون أب أتزور كم زلا اتمرد أتا وصحنا له أفتخباب الله حزون الله أفتخ خباب الله يا سلازي ساعات كل التخبابي كم استفدت سما تدبدابي وتنقرنا زلو بعنا بناي أستراليا 3 PM كبابي مالتيو 3 PM حزق للتسعات فرقان غير له تدبداب كابز في السما أوزت أبيها زلو ناي حزبي مسارة لمعاتون دبديوم يوم أفتر سراويت زلو وخبابون دبديوم يوم برقص ጉዳአተው ጽሒደ ብጽሕን ዝብል ምዝርዛር የድልዮን ኣብ መሬት ትግራይ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ኣብ መሬት ትግራይ ትወድቕ ቁምብላ ትግራዋይ ክትቀትል ህዝቢ ትግራይ ክትውድእ እትግበር ስለ ዝኾነት ጥቕዓት በጽሐ ጉዳአት በጽሐ ብዘይግድስ ጉዳአት በጽሑና እዩ ትርጉም ኩሉ ግዜ ኣብ ዝሓለፈ እውን ከም ዝወልናዮ ኣብ ናይ ሸረሪና እቶም ትዝገብርዎ ዘለዉ ድራማ ይሰርሑ ብዘይግድስ ኣብ ልዕሊና ጥቃዓት በጽሐ ብዘይግድስ እቱ ናይ ድሮን ደብዳብ ተጋሩ ታርጌት ገይሩ ምፍጻሙ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝተፈጸመ ጥቃዓት እዩ እቲ ጉዳኣት እውን በጽሑ ኢልና ኢና ክንወስዶ ዘለና ኢለ ዝኣምን እንታይ ዓይነት ጥቃዓት የብጽሑ ዝብል ኦፊሻሊ ባዕሉት ሰራዊት سما زلوا مالتي هاي لبز ساعتي زوت زني حبريت از حبريت از بزلوا مالت دبداو كم تخيل تخكل كم زغنا حبر يزركب زلوا كم زفلت ابز ساعات زبتقرا بزح شجراتنا بزح صقاماتنا لو كم زعين الزينه كسمع خلد ما مالتي بتعم يزحزن درون تقعات اب مروا تخايدو الله اب TDF اب حزبي اب حرشازات اب استفلاليو ناي مروا كبابيتات اب ناي تكال ناي منغستنا حزبن درون توقع له بزي سلام نابلكا بزي خعا ناي ابي تغارز غبرو سلام الله قالنا اولو حزي درون مستقطقطو اسيين اولو زحادرو تغارو مو اوشتنا خوينوم اب تግራይ ውሽጥ ኮይኖም اب TDF ውሽጥ ኮይኖም ንድሮን ዘقطقጡ ንድሮን ዘውቁዑ ሶሪ TDF ዘውቁዑ
ሰራዊትና ዘውቅዑን ህዝቦም ዘውቅዑ መንግስት ትግራይ አውዚ እንታይ ዝገብር ዘላ ኣነ ብጣዕሚ ዝገርመኒ ኔትወርክ እንታይ ዝጠቅም ኮይኑ ህዝብ ትግራይ ኔትወርክ ንምንታይ ንህዝብ ትግራይ ዝጠቅም ኮይኑ ህዝቢ ሰራዊት ኮኹም ተውድኡ ዘለኹም ኣብ ውሽጥኹም ኮይኖም ንህዝብ ትግራይ ዘይጠቕሙ ቁንቁነታት ኮይኖም እኒአው ቢያንስ ንምንታይ ሓደ መፍትሒ ዘይትገብሩሉ ኔትወርክ ክጠፍእ ዝግብኦ በቃ ክጠፍእ ዝግብኦ ከም ናተይ ሓሳብ ማለት ከም ሰማዕ ዘለኹም ዝሓውና ማለት እዩ ናተይ ሓሳብ ኢሉ ዝቐርብ ዘሎ ኣብ ብዙሕ ሰዓት ህዝቢ ትግራይ ከም ዝፍለጥ ማለት እዩ በዛ ኔትወርክ እዩ ዝመሓደር ዘሎ ምክንያቱ ኣብ ተወሰነ ኣብ ባንክ ዘለዎ ህዝቢ እዩ ካብ ብትራንስፈር እናተጠቐመ ዘሎ እምበር እቲ ባንክታት እውን ኣገልግሎት ከም ዘይብሉ ዝፍለጥ እዩ ኣብ ብዙሕ ሰዓት ድማ ኔትወርክ ክጠፍእ ኣለዎ ዝብል ዘሎ እቲ ኮይኑ ናይ ሰላም መፍትሒ ካሊእ ክመፅእ ዝግብኦ እምበር እታ ሓንቲ ዝቐረበቶ ግልጋሎት እውን ክጠፍእ የብሉን ኣብዚ ዘለኻ ኩላኻ ትግራዋይ ሰላም ኣሎ ኢልካ ትሓስብ ዘለኻ ሓውካ ኣብ በረኻ መስዋዕት እዩ ዝኸፍት ዘሎ ብንስኻ ዘደናዋርካዮ ብንስኻ ትሕልፎ ኢንፎርሜሽን ሰላም ኣሎ ናወልኩም ትሕልፍዎ ዘለኹም ብኣኹም መስዋዕት ይኸፍል ኣሎ ሓውና ናይ ቀረባ ዝፈልጦ እዩ 26 ሓመድ ኮይኑ ሓዲራ ኢሉ ሓመድ ገይረዎ ኣሎ ከምኡ ጌርካ ናይ ሕወሓት ለሓስቲ ገለመለ ከምኡ ጌርካ ሓመድ ግበረለይ ኢሉ ትግራዋይ ኮይኑ ማ ትግርኛ እናተዛረበ ዝፈልጦ እዩ صباحنا ويكاتون دعي فلت بزخونه انت عايز بحال زجمركم ما انت وصيكم ما صقم زلو يكونن انا نتي دي اف زي كله يكلني انت عينه ارمجه وسدلكم ناي وعلو نوعو قد في له انا او لو بعلم راحت بعلهم اجانكم كوكم يم كنتاي غوركم بعلهم تفلطيكم أبي بجس أبي أطو أبي بس حقاب علىهم تفلتوا وياهم سراوي تجري سلزي تنكاغان كبر سبيشالي أو نيتورك زلكم أكبابي أو نيتورك زلكم كابتو أو أمنكم بزحات باندات تالو ستيل ولا TDF كوينهم نعاهم موسيلهم ألو سلازي أوزي تنكا أنقبر حدا مفتحون قورلو كم سراوي تقراي بسر منقس تقراي سمس معويوا كم سراوي تقراي قن بعلهم مفتح قورو ساقط قورلو منقستي شوف توتالتي كازو مطال نفتنا مودات حبرتنا نسجر كلنا مالتي بزلو مالتها كاب جبتي سمع زلماتي ناي أمريكا زغونتها حانت نفاريت كم سحمشة تحبر يزركب زلو ጅቡቲ ዝርከብ ማዓስከር ኣሜሪካ ሓንቲ ሰብኣልዎ ነፋሪት ከም ተሓምሸሸት ተገሊጹ ኣብ ጅቡቲ ዝርከብ ስትራቴጂካዊ ማዓስከር ኣሜሪካ ሓንቲ ሰብኣልዎ ነፋሪት ከም ተሓምሸሸት ኤምባሲ ኣሜሪካ ኣፍሊጡ ኤምባሲ ኣሜሪካ ኣብ ጅቡቲ ሎመው ዘውፅኦ ወግዓዊ መግለጺ ኣብ ጥቓ ማዓስከር ኣየር ቻፕሊ ምስ ዘጋጠመ ምሕምሻሽ ወተደራዊት ነፋሪት ዝተታሓዘ ጥዑቕ ምርመራ ይካየድ ከም ዘሎ ምልኪቱ እቲ ኤምባሲ ነቲ ዘጋጠመ ሓደጋ ምላሽ ንምሃብ ምስ ሰበስልጣን ጅቡቲ ብቐረባ ይሰርሕ ከም ዘሎ ብምሕባር ህዝብን ድሕነቱ ክብል ካብቲ ሓደጋ ዘጋጠመሉ ከባቢ ክርሕቕ ከም ዝግባእ ድማ ተሓሳሲቡ فالي من تزينا خمس حبر ودما تا ام كيو 9 ዝተባሃለ ናይ ኣሜሪካ ሰብኣሎ ነፋሪት ካብ መደበር ኣየር ቻፓሊ ምስተበገሰት ነዊሕ ከይጸንሐት ከም ዝወደቐ ድማ ተገሊጹ ካብ ከተማ ጅቡቲ ንምዕራብ ዝርከብ መደበር ኣየር ቻፓሊ ኣሜሪካ ቀርና ኣፍሪካ ንተካይደ ወታደራዊ ስርሒታት ብፍላይ ድማ ንምክትታል ዳህሳታት ዝዓለማ ام كيو 9 ድሮናት ዝጥቀማሉ ቁልፊ ማእከል ከም ዝኾነ ድማ ተገሊጹ እስካብ ሕጂ በዚ ዘጋጠመ ሓደጋ ድማ ሓላፍነት ዝወሰደ የለን መንቀል እቲ ሓደጋ ቴክኒካዊ ጸገም ይኹን ወይስ ብመጥቃዕቲ ዝመጸ ዝርዝራዊ ሓበሬታ ንምርካብ ምርመራ ما يقصل له شوف توصلتنا لهم زنوبر حبريتات أزيم قالتني ربما قلت على بعد حبريتات عن رخب بس السنة يتصبوا يسمعنا